صلى على محمد وآل محمد. شباب، ذن افراخ بغداديات، افراخ بغداديات، طيور كلهن صاوات، افراخ بغداديات نجفيات، امهات غور ومقبطات، طيور النجفية. هذني كلهن زلفينات. كلهن صابغات، شرط كلهن صابغات، المو صابغ لا تاخذه. ديل وكتف، من تقول صابغ ديل وكتف. طيور كلهن صابغات، ديل وكتف، ماكو ذيل اسود، طير محرك، كلهن زلفينات. هذا زلفينات. اخوان، هذن عددهن فوق 100. هذني بنات الثاني، بنات الثاني. دور كلهن زلفينات. يا وين اللي يحبون هيج طير؟ هاي طيور زلفينات بغداديات، امهات النجفيات، غور ومقبطات. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. العدد مالتن فوق 100. هذاك القسم اللي ورا صاير. اخوان، ماكو مكمر، ماكو مخنوق، الكل زلفينات، كل الطيور زلفينات. كل الطيور زلفينات. راح اخلي رقم تليفوني، شباب اللي يريدهن ينتصل ويتدلل. بعد ما نذكر لا سعر ولا هاي، لان والله مشكلة ما تذكر سعر قالوا لك ببيش. تحياتي لهم، ماني اكو بيهم عالم يدخلوا لي خاص يقولوا لي ببيش، وتخلي لهم سعر ينقلب. شو اقول لك، المنشور عبارة عن تحشيش. اخوان، اللي ما يعرف سعرهن ويقيم هاي الطيور رجاء لا يخابر. امهاتن غور ومقبطات النجفيات، يعني مو طيور العادية. بعد ما اذكر سعر، راح اخلي رقم تليفوني واللي يريد ينتصل. هاي طيور كلهن صابغات، ذيل وكتف، ماكو طير مكمر، ماكو طير محرك، ماكو طير ذيل اسود، كلهن صابغات، ذيل وكتف. تحياتي لكم.